ليك ليك السلام عليكم، انت جزائري، فاهم؟ شوف لابس تريكو تاع الجزائر وتسقسي فيه، روح ريك. باغيين نربحوا بلا كذوب. واش قودوا يا خو اذا باغيك تربح ولا لا؟ لا، واش قودوا يا خو؟ ما فهمش شكونك حايب يربح، واش قودك يا خو؟ تسلسين شكون يشجع يا خو؟ لا ما فهمش. يا معليش رجلي أوه. قلت لكم خاوتي مربين بالعقليات على غدر، غدارين شغل كابرين بيها يا خو. معليش ريق يا خوتي، عندهم عقلية تاع والله ما راني نقصر، ابي ربي يسلط عليهم الدل على بالك. والله احنا عندنا واحد المقولة في الجزائر نقولوها اللي هي اللي يحب الدل ربي يسلطوا عليه. خوتي هما صح يحبوا الدل يا خو، يا خو كابرين بهاد العقلية. الله يا خو ما تقدرش تنحيلو هاد العقلية، impossible شريك، impossible. شتو ليك ليك بدات، ليك بدات يا خو، ليك بدات يا خو. معلم قوادين، يقود لك يقود لك يقود لك يقود لك يقود لك وبعد يضربك. هذه هي العقلية تاعهم، يقود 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 وبعد يصرعك يا اخو. شايف سلام هذا وش صرا يا اخو؟ ليك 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 وش صرا؟ باغينا نربحوا بلا كذا، باغينا نربحوا معلم. معلم. شوف الفرق بين واحد ماهوش même pas مسلم يضحك عليهم normal، هذا ليش تاعهم. هذه وين يا اخو؟ النمساوي، هذه مع النمسا. رجلي رجلي. راك شايف، راك شايف شحال خلوي، راك شايف شحال خلوي يا اخو. عادي جدا خاوتي، كنا نروحو نهار لعبنا مع الكونغو، راح تفص les supporteurs يا اخو، راح تفص les supporteurs، قاعد نحرش بيهم يا اخو، فاهم؟ تاع حنا مارك إيه c'est une faute، c'est une faute، فاهم؟ خلوي قصرات ضحك bien والسلام عليكم، ماك شايف؟ بصح الحيوانات كيما هادوك ما تقعدش بيا يا اخو. كباب سيدي قلو في بلاصة في بلاصة الكونغولي ولا هذيك كيبا راك تلعب contre ها، راك شايف؟ قال لك صح كسر في الجمجمة. اسمع الضربة دوكا، اسمع الضربة. شوف مع الاول ما امنشك، فاهم؟ مع الاول يا اخو مع الاول ما امنش. mais دوكا شريك كي زعما راح تكون كاينه سبه اللي تخلي 40 بنادم يضرب طفل صغير 14 سنة. زعما راح تكون مدوا لي سبه خاوتي، مدوا لي كاش سبه اللي يقدر 40 بنادم يضرب طفل صغير. كاينه سبه وحده اللي تخليهم يضربوه في 40 يا اخو. التريكو اللي كان لابسو، je pense تريكو اللي كان لابسو هو اللي خلاهم يطيحوا عليه في 40 يا اخو، parce que جزيري هذا ما كان يا اخو. واش كتشجع المغرب ولا بيك بيهم يا اخو؟ مقود نتايا. اونكيسي يا اخو. كي خرجت clash يوغرطا خرجوا واحد الباردين صحاب خاوه خاوه دايرين فيديو موسيقى حزينة ويقولوا لك دير الفتنة. جيت نخاطب هذوك الناس، وشنو احساسك كي شفت جماهير مخربيه طايحين بالضرب على طفل جزائري صغير 14 سنة، هو مصروع في الارض وهما يتيريو فيه. المهم المرة الجاية ما تجيش تقود روحك فيا وتوري لي شكون خويا يا وليد. المهم ماشي على جا شوية تفاعل تاع مغاربة تجي contre بنادم نصبهم ردا على اساءتهم للشهداء وعلى خدايم اللي راهم يديروا فيهم، خاطر يسميكم النشيد الوطني تاعنا خطرا. خاطر يسجنوا بنادم بريء بلا ما نجبد لك، يحبوا يغدروا انصار اتحاد العاصمة وكذا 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 وكذا. لو كان نبدا نفهم فيك واش داروا نحسب لاني حاب يرضاو عليا باردين كيما نتوما صحاب خاوه خاوه، راك فاهم؟ راك فاهم؟ لا لا خاوتنا ما ديروش الفتنة. اونكيس يقود يا اخو، اونكيس يقود. شفت انا درت انا درت فتنة، انا يا على جالي ناض بيف وناض كذا وناض فتنة كبيرة ياك. رجلي انا غلط، OK انا غلط ياك رجلي. وطفل صغير هذا كيفاه؟ بالك هذا نية، فاهم؟ بالك نية كيما واحد البنادم، تعرفوا واحد البنادم الله، واحد البنادم راح كذا من مليح قال نشوف كاس افريقيا غير هنا خلوي ياك، فاهم؟ OK والله كانوا يقولوا لي المشكل، كانوا يقولوا لي يا اخو. وكاين اللي يقول لك يا اخو شفت واحد يا اخو شفت واحد ترممو، شفت واحد ترممو داير وخلينا مؤثرين cute يا اخو، فاهم؟ خلينا مؤثرين زومل هادوك يا اخو، زعما يحط story المروك كي ربحات. بالبركة عليكم المخرب. بالبركة عليكم، فاهم؟ قوادين يا اخو هذه كاع parce que عنده. هذه كاع parce que عنده ما باليش واحد 10,000 مروكي يتبعوا، راك فاهم؟ هذا ما كان. ودوك حيتخباو كيما كاين بزاف اللي تخباو في القضية تاعي، راك شايف؟ تخباو et cetera، زعما يكون محايد، راك فاهم؟ زعما يكون محايد. انا شكون رؤوف بالقاسمي؟ ما انا ما نتبعوش، ما يعجبنيش واش يدير. واش قودنا احنا في ما يعجبكش واش يدير يا خو؟ واش دوك هذيك احنا رانا في ما قودكش واش يدير، ما يعجبكش. علاه قلنا لك يعجبك واش يدير ولا ما فهمش؟ صرات حاجه، صرات قضيه، هضر عليها واش كتقود. السلام عليكم. لا لا، زعما راك شايف، juste parce que عنده 10% متابعين من المغرب، راك فاهم؟ زوم يا اخو، اقسم عباك هادو ما خطيرين جدا يا اخو، هادو ما خطيرين جدا الحاج، اقسم بالله غير خطيرين جدا اخو. شايف؟ يبيع بلادو، يبيع بلادو على جال واحد 10,000 بنادم برك. تسمع تسمع، تقودت يا والله غير تقودت الحاج. تسمى هذا في حاجة كبيرة، في حاجة كبيرة خلات يا اخو، يبيع كرامته، يبيع كذا، يبيع العرق تاعو، راك فاهم؟ على جال 10% من المخريس يا اخو. دوك مش عندي هنا يا خاوتي، اقسم لكم بالله، اقسم لكم بالله ما شوف دوك يا اخو، دوك لو كان يشوفوا هادي يا يولوا يهضروا على المخريس يا اخو، normal، فاهم؟ دوك نقول لكم شحال عندي هنا يا خوتي، اصبر شو شحال عندي، شحال عندي. عندي 17%، 17%، 17%، فاهم؟ 17% وكاع يتبعوني وانتيك يا اخو، كاع يتبعوني باش يشوفوا واش نهضر عليهم يا اخو، فاهم؟ بدون فتنة خويا العزيز، روح على روحك يا اخو، روح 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 تقود على روحك يا اخو، روح. بدون فتنه، بدون فتنه. اي بالك ما يضربوه، ضربوه على جال صلاحو ولا غضربوه على جال صلاحو. oui mais بدون فتنه، بدون فتنه. قواد يا اخي، يا اخي قواد يا اخي، عارف تموتوا على القواده انتوما، ياك تموتوا على القواده. بدون فتنه، بالك ضربوه. اي رؤوف حطوه في الحبس بالك على جال صلاحو. اي ولا غير على جال صلاحو. اخي ترمى يا اخي، صحي خاين تاع بوخوس يا اخو، والله خاين تاع بوخوس الحاج direct خو. هذه هي. انا شو خاوتي، راح نقول لكم حاجة ليكي قبل ما نروح. كنت في l'aéroport هنايا في Alger، فاهم؟ كنت في l'aéroport، تلاقيت مع واحد والله ما نعرفه، انا نقصرو كذا منا مليح. قال لي وينك رايح؟ قلت له انا نشوف Coupe d'Afrique كذا منا. قال لي بالك يا اخو، قال لي تعرفهم كيش دايرين؟ قلت له على بالي. قال لي كيفاش دايرين؟ سقساني، جاوبته، قلت له هما، قلت له على بالي بلي ما قلت له على بالي بلي ما يا خو jamais يقابلوك في الوجه، فاهم؟ تما غدارين. قال لي اي والله هذيك هي. قلتها هذه، انا قلتها قبل ما نروح كيما كان الحال يا اخو. فهمت علاش ما سمعتش روحي يزح؟ والله غير ما فهمتش علاش ما كنتش لابس les écouteurs ما في فمي. لا لاك لاك ما مقودين يا اخو، فاهم؟ ليك يا اخو. من بعد حكموا طفل صغير جزائري ضربوه يا اخو. نعرفوا شو هذا يا اخو؟ شو اقسم بالله غير شو هذا؟ زيد طفل جنسية أمريكية. ما أنت ما خراكش. تشيكي يا الحاج، تشيكي يا الحاج. طبعا طبعا فيك، طبعا فيك، طبعا فيك، طبعا فيك. مغاربة في الحقيقة هكذا حال المناصرين في أمريكا. فاهم؟ راك فاهم ولا ماكش فاهم؟ ليك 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 يا اخو، ليك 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 يا اخو. عفس عليه، درز عليه السيد، راك فاهم؟ درز عليه، راك فاهم؟ عفس عليه وصحابه يا اخو المغاربة هكذا من ملي واحد فيهم ما هضر يا اخو، واحد فيهم ما هضر. بالك عجبهم الحال قاعد parce que يحبوا اللي يعفس عليهم الرجلين اليدين، راك فاهم؟ صرا له كسر جمجمه مسكين. ما بداش تقاودوا خاوتي، كيما راك في الحبس. قالوا واش قالوا؟ قالوا راح سبيطار، بركا ما تقاودوا يا اخي.